تنمية مش بشرية، المرة دي تنمية ربانية، كلام ربنا بعتهولك من فوق 7 سماوات. احنا بقينا حاسين بالضعف والهوان معظم الوقت، مش قادرين على ضغوط الحياة وعايشين في ضغط عصبي، ومشكلة صغيرة قوي ممكن تقلب حياتنا رأسا على عقب. ولو حد جه قالك انت قوي انت تقدر بتاع، بتقوله ده كلام تنمية بشرية. مع ان في علم النفس عندنا فرع كامل بيتكلم عن قوة الانسان اللي اتخلق بيها من قبل ما يعمل اي حاجة، رباني كده. وانا بتدبر في سورة الاعراف وقفت عند آية: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. وفي التفسير التمكين هو القدرة والتملك، يعني انت تقدر وعندك من القوة اللي يخليك تعيش عيشة زي الفل وتأدي دورك في الأرض بأحسن شكل ممكن. بس القدرة والقوة دي مرتبطة بتشكرون، وشكر النعمة هو حسن استخدامها. يعني قوتك مرتبطة باستخدامك للقدرات اللي جواك. فلو حاسس بحزن ولا شوية ضعف، قوم نفض هدومك كده وافتكر ان جواك قدرات عظيمة وانك ممكن، ومش من اي حد، ده من رب العالمين. واكتب لنا في التعليقات قوة من القوة اللي ربنا اداها لك هتبدأ تستخدمها اكتر: قوة الاستماع، قوة الكلمة الحلوة، قوة الابتسامة الوشوشة. اكتب لنا كده ايه القوة الخاصة بيك.